السلام عليكم أعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات اليوم غنهضر لكم على الدرس ديال لا كونجيغيزون ديال لو فيرب. إذا قبل ما نهضروا ولا قبل ما نصرفوا شي فعل، إذا خصنا نعرفوا بعدا لي غروب ديال لو فيرب. إذا كاين بروميي غروب، دوزيام غروب، تروازيام غروب. الأفعال ديال بروميي غروب قبل ما نصرفوهم تنسميوها الانفينيتيف. إذا قبل ما نصرفو الفعل تنقولو ليه لانفينيتيف. قبل ما نصرفو الفعل ديال بروميي غروب تنديرو او ار، و لي فيرب ديال دوزيام غروب كنديرو اي ار، و لي فيرب ديال تخوازيام غروب كنديرو او ار ولا اي ار ولا ار او ولا واغ. اذا كاينين افعال كينتهي ب او ار ولا اي ار ولا ار او ولا واغ. جميع الافعال اللي كينتهيو بلو فيرب، جميع الافعال اللي كينتهيو ب او ار تيتسموا لي فيرب ديال بروميير جروب، الا دونك باستثناء لو فيرب الي. لو فيرب الي هو كينتهي ب او ار و تيتحسب على لي فيرب ديال تروازيام جروب. اجيو لينا لي فيرب ديال دوزيام جروب على انفينيتيف عندهم اي ار، ولكن هنا في تروازيام جروب حتى هنا عندنا اي ار. اذا كيفاش كنميزو بيناتهم؟ كنهزو الفعل وكنصرفوه او بريزون. بحال دروك لو فيرب فينيغ غنقول جو فيني، تو فيني، il فيني، نو فينيسون. اذا الا بانوا ليا هاد دوزيس هنايا، هاد لي دوزيس هما اللي كيبينوا ليا بلي سي ان فيرب دو دوزيام جروب. وهذا اللي عنده اي ار هنايا في تروازيام جروب بحال لو فيرب فونيغ غنقول جو فيان، تو فيان، il vient، nous venons. اذا هنا ما بانوش ليا دوك دوزيس، اذا سي ان فيرب دو تروازيام جروب. اذا هنا قلنا او ار اللي في تروازيام جروب هو ديال لو فيرب الي، حيت هو الوحيد اللي عنده او ار وكينتمي لتروازيام جروب. و اي ار ديال تروازيام جروب ما فيهاش دوك لي دوزيس. وبقى لينا هاد تروازيام جروب فيها حتى هي الافعال اللي كينتهي ب ار او بحال بروندغ، واللي كينتهيو بواغ بحال لو فيرب فواغ ولا فولواغ. اذا احنا دروكا عرفنا لي جروب ديال لو فيرب. خصنا نعرفوا عاوتاني باللي في لا كونجيغيزون فيها لي مود. اذا اجيو معايا هنايا نشوفوا لي مود اللي كاينين في لا كونجيغيزون. دونك لي مود هما هادو اللي بالصفر. اذا كاين لو مود انديكاتيف، لو مود انديكاتيف ياك، لو مود انديكاتيف، لو مود كونديسيونيل، لو مود subjonctif, le mode impératif, le mode infinitif et le mode participe. إذا نحسبو شحال ديال لي مود كاينين، 1 2 3 4 5 6 ديال لي مود كاينين في لا كونجيغيزون. وعاوتاني من بعد لو مود كاينين لي طون ديال لو فيرب. اذا ملي كنهضروا على لي طون قبل ما نشوفوا هاد لي طون خصنا نعرفوا بلي كاينين لي طون سامبل وكاينين لي طون كومبوزي. لي طون سامبل هما اللي فيهم غير الفعل بوحدو، ولي طون كومبوزي هما اللي فيهم لوكسيليير بلس لو بارتيسيب. دونك اجيو لينا هنايا نوريهم لكم. دونك هنايا بحال دروك هنا في لو فيرب نافيغي. دونك هنايا جو نافيغ، تو نافيغ، il navigue، nous naviguons، vous naviguez، il navigue، il navigue. دونك هنا كاين غير الفعل بوحدو. وهنايا في لي طون كومبوزي دونك هادو هما لي طون سامبل، هادو هما لي طون سامبل وهادو هما لي طون كومبوزي في لو مود انديكاتيف. وفي لو كونديسيونيل هادو هما لي طون سامبل وهادو هما لي طون كومبوزي. وفي لو سوبجونكتيف هادو هما لي طون سامبل وهادو هما لي طون كومبوزي. وفي لامبيراتيف هذا الطون سامبل وهذا الطون كومبوزي. وفي لانفينيتيف هذا الطون سامبل طون كومبوزي. وفي لو بارتيسيب هذا الطون سامبل وهذا طون كومبوزي. اذا هانتوما كتشوفوا لو فيرب، هذا لو فيرب حتى هو نفس الشيء فيه لي طون سامبل ou les temps composés, temps simple, temps composé, temps simple, temps composé, les temps simples, les temps composés, les temps simples, les temps composés, les temps simples, les temps composés.
اذا قلنا هادشي اللي في الصفر هما لي مود. اذا قلنا هما شحال ديال لي مود؟ 1 2 3 4 5 6 ديال لي مود. ولي طون، لي طون شحال هما؟ دونك الا جينا نحسبوا لي طون كاين غير في هاد لو مود انديكاتيف فيه 8 ديال لي طون. لو بريزون، لو باسي كومبوزي، امبارفي، بلوس كو بارفي، باسي سامبل، باسي اونتيريور، فيتور سامبل، فيتور اونتيريور. وكاين لو طون كونديسيونيل. اذا هذا كيتحسب مود وكيتحسب كونديسيونيل. كاين لو طون سوبجونكتيف حتى هو كيتحسب مود وكيتحسب طون. امبيراتيف حتى هو طون وكيتحسب مود. انفينيتيف حتى هو كيتحسب مود وطون. بارتيسيب كيتحسب مود وطون. الوحيد اللي ما كيتحسبش طون او مود هو هذا ديال لانديكاتيف. اذا لو مود هنايا هو انديكاتيف، ولكن لي طون هما هادو. بريزون قلنا باسي كومبوزي، امبارفي، بلوس كو بارفي، باسي سامبل، باسي اونتيريور، فيتور سامبل، فيتور اونتيريور. اذا غير غتبعوا على هذا الجدول هذا كما قلت لكم، كما شرحت لكم، وغادي تفهموا. اذا غادي تهزوا اي فعل وغتطبقوا عليه هذه القاعده هذه صافي وغادي تصرفوه. اذا ديما الواحد فاش كيبغي يصرف شي فعل كيصرفو او بريزون. لو بريزون راه باين لي تيرمينيزون ديالو عنده او اس بالنسبه للافعال ديال بروميي جروب. او اس او و ان اس او زد او ان تي. وحاولوا حاولوا تطراسيو، يعني تسطروا ولا ت... حاولوا ترسيو ولا تعقلوا على هاد المسائل هادو، هاد لي طون هادو كيما محطوطين هنايا في الكتاب، باش الا بغيتو تصرفوا هاد الفعل هذا ملي كتصرفوه بريزون. اشنا هو باسي كومبوزي؟ يعني الفعل الا كانت كيتصرف مع لوكسيليير افوار بحال هذا راه كيتصرف مع لوكسيليير افوار. اذا انت دير لوكسيليير افوار هنايا او بريزون وكتزيد ليه لو بارتيسيب ديال هاد لو فيرب اللي هو بلاسي. عاوتاني هنايا امبارفي تتصرف الفعل على امبارفي. والبلوس كو بارفي اشنا هو؟ راه عندكم هنايا بارفي وكاينه هنايا بارفي. اذا هذا ملي تيكون هنايا يعني دوك لي تيرمينيزون اللي في لامبارفي كنهزوهم وكنديروهم لهنايا لوكسيليير وكنزيدو لو بارتيسيب. اذا عرفنا بلي لو فيرب كيتصرف مع لوكسيليير افوار. نفس الشيء هنايا عاوتاني باسي سامبل كنصرفوا لو فعل او باسي سامبل. وهنايا في لو باسي اونتيريور شنا باسي اونتيريور؟ يعني داك الفعل كنصرفوه او باسي سامبل لوكسيليير افوار كنصرفوه او باسي سامبل وكنزيد عليه لو بارتيسيب باسي. هنا لو فيتور سامبل كنصرف الفعل او فيتور. ولو فيتور اونتيريور شنا هو؟ يعني لوكسيليير افوار اللي كيتصرف مع هاد لو فيرب بلاسي كنصرفو او فيتور وكنزيد عليه لو بارتيسيب. يعني هادو بحال الا قلنا مشتقين من هادو. غير هادو تنلصقوا لي تيرمينيزون هادو كاملين كنلصقوا لي تيرمينيزون لو فيرب، وهادو كنلصقوا لي تيرمينيزون لوكسيليير وكنزيدو لو بارتيسيب. هاد لي تيرمينيزون اللي لاصقين هنايا في هاد الافعال كنديروهم هنايا لوكسيليير كنصرفوا لوكسيليير هنايا بهاد لي طون هاد لي تيرمينيزون وكنزيدو لو بارتيسيب صافي. وتزيدو هاد لو سوبجونكتيف هو راه بوحدو فيه لو سوبجونكتيف بريزون سوبجونكتيف باسي. وهاد لو سوبجونكتيف هنايا فاش كاين سوبجونكتيف بريزون سوبجونكتيف باسي وفيه امبارفي وفيه بلوس كو بارفي. وهذا ديال لو كونديسيونيل حتى هو كونديسيونيل بريزون وكونديسيونيل باسي. هانتوما كتشوفوا كونديسيونيل بريزون راه لصقوا لي تيرمينيزون لو فيرب، وكونديسيونيل باسي راه لصقوا لي تيرمينيزون لوكسيليير وكتزيد لو بارتيسيب. اذا ديما فاش كنقولوا ان طون سامبل ان طون كومبوزي لو طون سامبل هي تيكون غير الفعل بوحدو وكنديروا ليه لي تيرمينيزون في الاخير. ولي طون كومبوزي دوك لي تيرمينيزون كنديروهم في لوكسيليير وكنزيدوا لو بارتيسيب. نفس الشيء هنايا في لو سوبجونكتيف طون لي طون سامبل لي طون كومبوزي نفس الشيء عاوتاني كتشوفوا لي تيرمينيزون. وهنايا عاوتاني هذا راه لامبيراتيف فيه غير 3 ديال لي بيرسون بلاس بلاسون بلاسي دونك فيه تو نو و فو. وحتى هو فيه امبيراتيف بريزون و امبيراتيف باسي. دونك اشنا هو باسي؟ يعني الا كان الفعل كيتصرف
auxiliaire l'auxiliaire avoir avec l'auxiliaire avoir تنصرفوا l'auxiliaire avoir à l'impératif وكنزيدوا le participe وكنزيدوا هنا infinitif حتى هو فيه l'infinitif présent والinfinitif passé وهنايا le participe حتى هو فيه le participe présent و le participe passé. إذا شنو هو الساس من هاد لا كونجيغيزون كامل؟ قبل ما نصرف أي فعل خصني نعرف نصرف le verbe avoir ou le verbe être. Les temps, le présent, le passé composé, le futur, le passé simple, etc. علاش؟ حيت كنحتاجوه هو بزاف هنايا، بحال دروك الا بغينا نصرفو هاد لي طون كومبوزي راه كنحتاجو لوكسيليير افوار ولا لوكسيليير اتر باش كنصرفوه لي طون الاخرين عاد باش كنزيدو عليه لو بارتيسيب. والسلام عليكم ورحمة الله. إذا هذا هو لا كونجيغيزون، أي فعل هزيتو غادي تحاولوا تصرفوه لأي طون بهذه الطريقة هذه. ولكن قبل ما تصرفوا أي فعل خصكم بعدا تعرفوا بلي قلنا هاد لي غروب هادو بروميي غروب دوزيام غروب تروزيام غروب، وعاوتاني خصنا نعرفوا لي مود. إذا قلنا كاين لو مود انديكاتيف، سوبجونكتيف، كونديسيونيل، امبيراتيف، انفينيتيف و بارتيسيب. عاد نجيو عاوتاني نقولوا كاينين لي طون. اذا قلنا كاينين لي طون سامبل و لي طون كومبوزي. لي طون سامبل هما فاش كنلقاو غير الفعل بوحدو وكيلصقوا معاه لي تيرمينيزون، و لي طون كومبوزي هو فاش كيكونوا جوج الحاجات، يعني لوكسيليير اتر ولا افوار، دونك على حساب الفعل معاياش كيتصرف واش خيط اتر ولا افوار، وكنزيدو عليه لو بارتيسيب ديال داك الفعل اللي خديناه باش نتصرفوه. يلا الله يعاون. السلام عليكم.